ما هي منصة GME؟ ما هي آلية وطرق الربح من منصة GME؟ ما هو الحكم الشرعي للربح من منصة GME؟ ما حكم الربح من مشاهدة الفيديوهات؟ هذا ما سنتعرف عليه في لقائنا هذا، فابقوا معنا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. نعرض في لقاء اليوم لحكم الربح من منصة GME، وهي منصة للربح من خلال مشاهدة الفيديوهات. اعتدنا قبل أن نعرض لحكم الربح من منصة أو شركة أن نعرف بها، وذلك تطبيقا للقاعدة الأصولية القاضية بأن الحكم على الشيء فرع عن تصوره. علق أحد المتابعين ذات مرة بأننا بتعريفنا للمنصات وبيان الحكم الفقهي لها أن في ذلك دعاية وترويجا لهذه المنصات، وهذه ليست الحقيقة، إنما نعرف بالمنصات لأسباب عرضنا لها من قبل في أكثر من لقاء، منها أن غالب هذه المنصات تأخذ أسماء شركات أو منصات لشركات حقيقية. على سبيل المثال ظهرت من فترة أو في فترة من الفترات منصة وولمارت، وهي منصة وهمية تربح فيها من خلال الاشتراك فيها بمقابل مالي، وترسل لك المنصة صورة لمنتج تكسب من خلال الضغط على هذه الصورة، وقالوا إنها ترويج لمنتجات، على حين أن هناك شركة أمريكية حقيقية شهيرة جدا متعددة الجنسيات للبيع بالتجزئة تدير سلسلة من محلات السوبر ماركت ومتاجر الخصم، تعرف أيضا أو تعرف باسم وولمارت. كذلك من وقت قريب عرضنا من خلال قناة على اليوتيوب لمنصة FBC التي يدعي القائمون عليها أنها تابعة لشركة فيوتشر براند البريطانية التي تقوم على إنتاج وصنع البراندات أو العلامات التجارية العالمية، والتي ترفض بشكل قاطع التسلسل الهرمي الذي تدعو له منصة FBC. شتان بين هذه وتلك. كذلك ما نعرض له اليوم منصة GME، هناك شركة تسمى شركة GME، وهي شركة للألعاب ومنتجات الترفيه والتكنولوجيا الإلكترونية، تسمى بالجيم ستوب كورب، التي تعمل في الولايات المتحدة وكندا واستراليا وأوروبا، يرمز لها أيضا بهذا الرمز GME. فحتى لا يقع خلط بين الحقيقي من المنصات والشركات والوهمي من هذه الشركات، كان لزاما أن نبين الفرق بين كل منهما، وذلك من خلال آلية عمل كل منصة، وليس في ذلك ترويج للمنصة وإنما بيان لحقيقة المعاملة. على ذلك نبدأ بتعريف منصة GME التي هي منصة للربح من مشاهدة الفيديوهات. تحتوي المنصة على مجموعة من مستويات الأرباح. في البداية كان هناك المستوى الذي يسمى بالمستوى التجريبي أو ما يسمونه بعضو متدرب، فكانت ترسل المنصة 5 مهام يوميا، قيمة المهمة 6 جنيهات لمدة 4 أيام، فكنت تحصل على 120 جنيه في الأيام الأربعة. المهمة عبارة عن عدد من الفيديوهات التي ترسلها المنصة فتشاهدها حسب الوقت المطلوب منك مشاهدته، على سبيل المثال 10 ثواني أقل أو أكثر، لكن في الوقت الراهن لم تعد هناك أرباح من هذا المستوى، وأصبح لزاما لكي تشترك في المنصة وتربح منها أن تقوم بإيداع المال للاشتراك في المستوى الأول للعضوية أو ما يعرف بمستوى VIP1. قيمة الاشتراك 750 جنيه مصري. هذا هو الحد الأدنى للاشتراك والربح من منصة GME. بمجرد الاشتراك وتأكيده ترسل لك المنصة 5 مهام يوميا عبارة عن 5 فيديوهات، تحصل من مشاهدة كل فيديو على مكافأة 6 جنيه، يعني في نهاية اليوم تحصل على 30 جنيها. أما المستوى الثاني أو ما يعرف بمستوى VIP2 تشترك بمبلغ أكبر ليتم إرسال مهام أكثر بأسعار أغلى، ومن ثم تحصل على أرباح أكثر، فتشترك في مستوى VIP2 ب 2900 جنيه لمدة سنة. ترسل لك المنصة 10 مهام، قيمة المهمة الواحدة 10 جنيهات، فتحصل على 100 جنيه في اليوم. تحصل في الشهر على حوالي 3000 جنيه في الشهر الواحد. وهكذا إن أردت أن تزيد أرباحك تشترك في المستوى الأعلى وهو المستوى الثالث أو ما يعرف على المنصة بمستوى VIP3، فتدفع 14,000 جنيه
ترسل لك المنصة 20 مهمة يوميا، قيمة المهمة 22 جنيه، تربح يوميا 440 جنيه. إن أردت المزيد من الأرباح تشترك بالمزيد من المال فتصعد للمستوى الرابع أو ما يعرف بالVIP 4، فتشترك ب 37,500 جنيه لترسل لك المنصة 30 مهمة يوميا، قيمة المهمة الواحدة 45 جنيه، تربح يوميا 1350 جنيه، وهكذا حتى المستوى التاسع أو ما يعرف بالVIP 9. كلما ازددت أو أردت زيادة أرباحك تزيد قيمة الاشتراك. الطريقة الثانية من طرق الربح على منصة GME هي الربح من خلال الاشتراك، اشتراك الأصدقاء من خلال رابط دعوة الأصدقاء الذي تقوم بإرساله لهم، فتحصل على أرباح من كل من اشترك من خلال رابط الدعوة الذي ترسله وممن اشتركوا من خلالهم. طبعا بعد هذا التعريف الموجز بالمنصة وطرق الربح منها، ننتقل للجزئية الأهم من اللقاء، وهي بيان الحكم الشرعي للربح من منصة GME. يتضح من خلال ما تقدم بيانه من آلية عمل المنصة وطرق الربح منها أن منصة GME كغيرها من المنصات التي عرضنا لها من قبل تشتمل على 3 مخالفات شرعية، منها وهي المخالفة الأولى أنه لا يمكن الاشتراك والربح من منصة GME إلا من خلال الاشتراك بمال في واحدة من مستوياتها الوظيفية، كما بيناه عند حديثنا عن طرق الربح من خلال الاشتراك في المستوى VIP 1 التي يشترط للاشتراك فيها أن تدفع 750 جنيه، أو المستوى VIP 2 التي يشترط للربح منها أن تدفع 2900 جنيه، وهكذا حتى المستوى VIP 9. فكلما ازدادت قيمة الاشتراك زادت الأرباح العائدة على المشترك. طبعا أقرأ في التعليقات ما يروج له بعض من اعتاد أكل الحرام من مثل هذه المنصات والتطبيقات لدفع هذا المال بحجج، وهي منها أن هذا المال هو من باب الأمان الوظيفي لضمان جدية المشترك، وهو كلام عار عن الحقيقة، فضلا عن أنه لا أساس له من الصحة. فالمشترك في المنصة يشاهد هذه الفيديوهات المرسلة له للترويج والدعاية لهذه الأشياء المرسلة التي تروج لها المنصة، وذلك لبيان كثرة الإقبال عليها ومشاهدتها. فمن الطبيعي أن يحصل المشترك على نسبة من المال الناتج من تعاقد الشركات البائعة أو المنتجة لهذه الأشياء والتي تروج لها من خلال المنصة. هذا هو الطبيعي في العمل. أما أن يدفع المال من باب الأمان الوظيفي المشترك فهذا أقل ما يقال عنه أنه استغفال للمشتركين، فالذي له حق الأمان الوظيفي هو المشترك الذي يحتاج لضمان استمرارية العمل والحصول على أرباحه باستمرار من العمل القائم به، وليس أن يدفع هو المال للمنصة. هذه مناقشة عقلية لفكرة دفع المال، فالمشترك هو من يحتاج للأمان الوظيفي، أما المنصة فحين لا يؤدي المشترك عمله يمكن أن ترسل المنصة العمل لشخص آخر بمقابل مالي، حينها نستطيع أن نقول إنها مال مقابل عمل. أما ما يحدث من دفع المال من المشترك ويبرر له من قبل من أو تطبيق أو منصة تشترط على من يريد الاشتراك فيها أن يدفع مالا مقابل الاشتراك فيها، حيث يتضمن الاشتراك بمال في أي منصة أو تطبيق للحصول على الأرباح في حد ذاته مجرد الاشتراك 3 مخالفات شرعية. المخالفة الأولى المترتبة على اشتراك بمال في منصة GME هي الغرر أو الجهالة، فالمشترك في المنصة يدفع المال مخاطرا به للاشتراك في المنصة، قد يسترد ما دفعه ويربح معه مالا أكثر، وقد يخسر ماله بأكمله، وقد يكسب البعض ويخسر البعض. فمن الممكن أن تتوقف المنصة في أي لحظة كغيرها من المنصات والتطبيقات التي نصبت على المشتركين فيها، وهذا ما يسمى في الشرع بالغرر أو الجهالة، وقد نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن الغرر. المخالفة الثانية المترتبة على الاشتراك بمال في منصة GME في حال صدق هذه المنصة وهو مستبعد الوقوع في الربا. قد يقول بعض المنتفعين والمروجين للمنصة في تعليقاتهم أو فيما يضحكون به على المشتركين من خلالهم بأنه لا ربا في عمل المنصة، وأنه مال مقابل عمل، وهو مشاهدة هذه الفيديوهات ويتساءلون بمنتهى الجرأة أين الربا؟
وهذا قد يكون صحيحا لكن بضوابط وشروط، منها عدم دفع رسوم للاشتراك في المنصة، لكنك دفعت مالا للاشتراك لتحصل على ما دفعته وأضعاف في حال صدق المنصة، فأنت في الشهر الأول تعوض ما دفعته من مال، وتبقى المهام مستمرة لمدة عام كامل أو أكثر دون ما تحتاج إلى إيداع آخر. فهذه الزيادة في المال على ما دفعته من رأس مالك على مدار السنة هي ربا، لا سيما أن العقود تدخل تحت قاعدة عامة عبر عنها الفقهاء بقولهم: العبرة في العقود بالمقاصد والمعاني لا بالألفاظ والمباني، وهي مستنبطة من قول النبي صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. فأنت اشتركت لتربح ليس لتقوم بمهام، فحقيقة الأمر أنك دفعت المال للحصول على مبلغ أكبر منه خلال شهر أو شهرين أو 3 أو سنة حسب بقاء المنصة أو التطبيق، فهي تبقى نقود بنقود مع الزيادة والتأخير في القبض، وهذا ما يعرف في الشرع بربا النسيئة، والربا كله محرم بالقرآن والسنة وإجماع الأمة. المخالفة الثالثة المترتبة على دفع مال للاشتراك في منصة GME هي الوقوع في القمار، فكل فعل يكون فاعله مترددا بين أن يغنم أو أن يغرم مع غلبة المخاطرة فهو قمار، فأنت تدفع المال ولا تعرف هل تبقى المنصة أو التطبيق لتجمع أموالك أم تختفي كما اختفى سابقه من المنصات والتطبيقات، فهي إذن مغامرة ومقامرة. وبينا في أكثر من لقاء أن القاعدة العامة في هذا الباب هي تحريم العمل مع كل منصة أو شركة تشترط دفع رسوم اشتراك للعمل معها والربح من خلال نظامها، وعلى ذلك فإن الاشتراك بمال أو أخذ أموال من العميل مقدما لقاء وعد بأرباح مؤجلة دائر بين الربا والقمار أو الجمع بين الربا والقمار. هذه 3 مخالفات شرعية مترتبة على مجرد دفع مال للاشتراك في المنصة فقط. المخالفة الثانية، حينما تحدثنا عن طرق الربح من منصة GME ذكرنا أن منها الربح عن طريق ما يسمى برابط الإحالة أو دعوة الأصدقاء، حيث تحصل على مكافأة من كل من اشترك وسجل من خلال رابط الدعوة الخاص بك الذي ترسله إليك في كل مستوى من المستويات التي تحتك. وما تقوم به المنصة بهذه الطريقة هو من باب التسويق الهرمي الاحتيالي أو ما يعرف بطريقة بونزي، وقد صرح كثير من العلماء والباحثين والهيئات الشرعية بحرمة هذا النوع من التسويق. من الهيئات العلمية التي صرحت بتحريم التسويق الهرمي دار الإفتاء المصرية ودائرة الإفتاء الأردنية ووزارة الأوقاف الكويتية ودار الإفتاء والتدريس الديني بحلب في سوريا ودار الإفتاء الفلسطينية واللجنة الدائمة للبحوث العلمية والإفتاء بالسعودية ووزارة الأوقاف والشؤون الدينية بقطر ومجمع الفقه الإسلامي بالسودان. ومن العلماء والباحثين الذين صرحوا بتحريم التداول أو التسويق الشبكي الدكتور سامي السويلم والدكتور يوسف الشبيلي والدكتور أحمد الحج الكردي والدكتور حسين شحاتة والدكتور حسام الدين عفانة، وذلك لما ينطوي عليه التسويق الهرمي من غش وخداع وغرر. المخالفة الثالثة في منصة GME، إن افترضنا أن ما تقوم به منصة GME هو ترويج حقيقي للأفلام أو للأشياء المنتجات التي تعرض، فهذه الطريقة في حد ذاتها تحتوي على عدة مخالفات. الأولى منها أنه مما لا شك فيه أن هذه الأفلام تحتوي على أشياء غير مباح، ومن شروط الإعلان لسلعة سواء بالمشاهدة أو التسويق أن تكون مباحة، لأن التسويق والمشاهدة والإعلان لشيء يعتبر دعاية ودعما له، فلا يجوز الإعلان والدعاية للمحرمات لأنه يصبح من باب الإعانة على نشر المنكرات. وقد قال سبحانه وتعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. كذلك إن افترضنا أن هذه الأفلام لا تحتوي على منكرات فإن الترويج لها من خلال منصة GME محض غش وخداع، حيث تظهر المنصة الإقبال الشديد على مشاهدة هذه الأفلام مما يعطي انطباع بجودتها، وهذا إيهام وغش لمن يريد شراءها أو مشاهدتها،
وعلى ذلك فنوصي بالحذر من الاشتراك في منصة GME وغيرها من المنصات التي تسير على نهجها والتي تغري الناس بالربح السريع والثراء دون تعب، وتتحصل على أموالهم وأموال من يثقون فيهم ويتبعون خطاهم، فلا يجوز الاشتراك بها ولا الدلالة عليها لما تنطوي عليه من مخالفات شرعية. وينبغي علينا أن نتوقف عندما أمر الله عز وجل به، وأن ننتهي عما نهى الله سبحانه وتعالى عنه. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. على خير نترككم في حفظ الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.